السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم أخواتي الكريمات، نرحب بجميع اللي راهم يشاهدوا في قناتي ويتلحقهم حتى لدارهم. منورين القناة، ونرحب خاصة بالمتتبعات الجديدات، يعني إن شاء الله تعجبكم قناتي ويعجبكم المحتوى وتديو منها كل ما هو مفيد. أنا راني نحب نبارطاجي معكم كل وصفة يعني ناجحة ومتأكدة منها بلي راح تعجبكم وتنجحوا فيها. اليوم رايحين نديروا هذا الوصفة اللي لكم الكروكي البنات أسهل. حلوة هي الكروكي، بصح كاين بزاف قالوا لي ما يصلحلناش ويجينا معجن ويجي ثقيل. كل أخت حابة تتعلم يعني ومشي تتعلم تحسن من طريقة الكروكي تاعها تدخل هنا تشوف الوصفة هذه راح تنجح معاك 100%. الكمية اللي درت 6 بيضات البنات بحارة المطبخ. ديروا لها كاس ونص نتاع سكر عادي، الكاس تاع 220 ملي راكم تعرفوه. ديروا مغرفة تاع لافاني، مغرفة نتاع زيت نتاع الليمون راح يمدلها يعني طعم مليح وريحة. رشة الملح ما تنساوهاش. واكيد رايحين نديرو بعد ما نذوب السكر مليح مع البيض حتى يبيض اللون كما راكم تشوفوا الفيديو راه يشرح نفسه. برك نزيد نعلق انا ندير كاس ونص تاع زيت كما راكم شفتوا، يعني درتها على مراحل، ما ديروهاش ضربه واحده. درت نص كاس تاع نشا مايزينا. ديروا زوج أكياس تاع خميرة الحلوى اللي يعني ما يعادل 20 غرام تاع خميرة الحلويات، نخلط مليح. هنا درت قلت لكم نص كاس برك تاع مايزينا، ومن بعد راح دوكا نشف بالفرينه. اكيد لازم نغربلوها باش تجيكم الحلوى تاعكم خفيفه وهشيشه. لازم لكم هذا الخطوات هذه وهذا التدابير اللي هي عباره عن يعني العادات الجيدة في الحلويات ولا في الطبخ. لازم نغربلو الفرينة هكذا، نخلط مليح، ندخل الدفعة الأولى تاع الفرينة. عمركم اللي كان ديروا الفرينة يعني دفعة واحدة، لازم نديرو بشوي ونخلطو بشوي ونخلطو من الأسفل إلى الأعلى كما راكم تشوفوا. ومن بعد اللي تحب تدخل يدها دخل يدها، يعني أنا ما حبيتش يعني نتلاح بيدي يعني إطلاقا حتى الاخير وما استعملتش يدي حتى عرفت باش نعرف برك القوام. هزيت الطرف تاع العجينه وشفتها فهمتوا. تحبوا ما تلوحوش يديكم خلاص ما تلوحوش، بصح نوصيكم ديروا خاصه المبتدئات ديروا الفرينه بشوي. اللي وصلت حتى لهنا ما دارتش البصمه تاعها حطي لي البصمه تاعك، حطي لي تعليق محفز، حطي لي يعني محفز ويعني مفيد للقناه ان شاء الله. هكذا باش نتوما تستفادوا مني وانا نستفاد منكم اكيد. نخلط مليح ونحطها تستراح. شوفوا البنات خليوها جاريه، العجينه تاع الكروكي تكون جاريه ما تكونش ناشفه. من بعد كي تحطوها يعني حوالي 5 دقائق ولا ما بين تروحوا توجدوا لي بلا ولا لي بلاطو اللي راح نطيبوا فيهم. تشعلوا الفور تاعكم على 180 درجه مئويه. راح تنشف معكم هذيك المده اللي توجدوا فيها نتوما الصينيات تاعكم ولا البلاطوات تاعكم. شوفوا راهي هنا قلت لكم راهي مازالت جاريه، بصح راح نخليها ما هذيك ال5 دقائق اللي نخليها راح تنشف وذوك تشوفوا القوام. شفتوا البنات هنا راح نهبط لها شويه هذيك ماشي راني نعجن بزاف ولا هنا هبط لها الخميره لانها تفاعلت. ومن بعد راح نستعملها ندير لي بودان هكذا 3 ولا 4 على حساب البلاطو تاعكم. هكذا عينك هي ميزانك، اللي تحب تخشن الكروكي تاعها دير لي بودان خشان، واللي تحبوا تكونوا في يعني يكون في المعقول برك دير. كاين اللي يحبوه يجي عالي بزاف ويبقى هنايا كيما نقولوا حريه شخصيه وكل واحده والقوت تاعها. انا نشتيه يكون نص نص، ما هو خشين بزاف ما هو ثاني مبلاطي بزاف، يكون يعني يعمر العين برك. هكذا تقرصوا مليح بالاطراف تاع الاصابع تاعكم، هكذا تعدلوا مليح باش يجيكم يعني نفس الابعاد في جميع البودان كامل، يعني من الاول للاخر يكون نفس المستوى يعني نفس الابعاد باش يجيكم الحبات يعني كيف كيف. خاطر ماهيش بالطابع ولا رايحين نقطعوها برك بيدينا بالموس ولا بهذاك اللي نقطعوا بها الكروكي. دوك تشوفوها في الاخير تبعوا برك البنات حتى الاخر رايحين تشوفوا يعني الطريقه اللي نقطع بها الكروكي. راهو من الالف الى الياء، اللي الاخت اللي مازالت مبتدئه حابه تتعلم راهو هنا الفيديو هذا يشرح من الاول للاخر. هنا جبت بعد ما عدلت لي بودان تاوعي تحبوا تستعملوا الكوبات باش تسقموا يعني الاطراف نورمال. هنا درت حبه بيض كامله
درت فيها ملعقة نتاع قهوة سريعة الذوبان، ولا تحبوا ديروا الكاكاو ثاني راح يفي بالغرض، وتخلطوا تذوبوها، تزيدوا لها شوية قهوة سائلة باش يذوب لكم القهوة تاع سريعة الذوبان. في البيض ما تذوبش مليح، لازم نزيدوا لها شوية ماء ولا نزيدوا لها شوية قهوة ثاني طايبة. هكذا ندير ندهن مليح كامل، ومن بعد نجيب هكذا فرشيطة ندير هاد الخطوط هذه باش يجي يعني باهي، يجي الشكل تاعو يعني ولا أروع. دوك تشوفوا في النهاية هنا تحبوا تخليوه كيما هكذا عادي راح يجيكم هايل. تحبوا ديروا، أنا درت هنا كاوكاو مرحي يعني متوسط، يعني محمص ومقلي وكيما نقولوا ورحيته في المتوسط. ديروا ولا ديروا هذوك الفيرميسيل، الحلوى تاع الملونة هذيك تاع الفيرميسيل. تحبوا ديروا ججلانية، ديروا نواد كوكو، هنا تبقى لكم الحرية يعني اختيارية. تحبوا ديروا سكر ثاني الأحرش عادي تاع الحبيبات. شوفوا هنا بعد ما نقطعوها البنات، شوفوا الله يبارك رائع هشيش، ويعني مفخفخ يسخف يسخف بنين. راح تستعملوه ان شاء الله في العيد تفرحوا به، ولا تهديوه لحبابكم يعني عادي. شوفوا واش يجي باهي الله يبارك روعة. كما نقولوا بكل مصداقية جاء هايل. ان شاء الله تجربوه، ان شاء الله تنجح معكم الوصفة. الى اللقاء.